انا حنكون franche معاكم. الحاجة الاولى، كي عيطت لي سميرة بزاوي اللي هي مديره القناة، سميرة نحبها بزاف وانسانه فحله وانسانه مراة، تحياتنا ليها، اللي تستاهل نوقف معاها، و même كنزه كفنانه تستاهل نوقف معاها، parce que هذه من باب الانسانيه، من خلينا من الفن. طفله مرضت en direct، طاحت، الله غالب عليها، je suis obligée. شكون يقدر البلاطو كيما هذا؟ وشكون اللي يقدر المباشر؟ وشكون يقدروا يديروا الثقة هذه؟ deuxième، كي قلت لي ما كاش الغيره، ما كانش صح، والله العلي العظيم، ربي شاهد، يعني نقدر كاين يحلفوا كذبه اللي ربي عالم بالقلوب، انه النهار اللي عرفت انه كنزه راح تكون في فوازير موسم 2، تمنيت لها الخير، لانه عرفت باللي في هذا ال domaine هذا تتمنى الخير، مش غير في ال domaine، تتمنى الخير ربي يعطيك الخير. اذا طهرت قلبك وما خليتش قلبك فيه الغيرة والحسد، شوف شوية غيره شوية حسد ربي ينحي لك. فانا بنيتي جيت كنت بنيتي والحمد لله يا ربي، قلت لك ربي شاهد، وهذا الشيء باين، يعني ما نقولكش عاودت وليت voilà، وتمنيت لها الخير وتمنيت لها كل نجاح. تلاقيت بها قبل ما نجي، قبل ما يبدا كاع رمضان، وقلت لها ان شاء الله ربي ينجحك، وعطيت لها quelques astuces، حتى مسكينه بكات، قالت لي ما كاش فنان هنا في الجزائر يعطيك هكا من قلبه يعطيك. وقلت لها ان شاء الله ربي ينجحك، والى ربي رزقك وربي كتب لك انه انت تكوني deuxième saison، بالك عام الجاي واحدة اخرى، لانه هي الصراحة بكل صراحة فنانة اللي تستاهل تأدي وتمثل وتغني وتدير استعراض، والشابة الله يبارك، يعني تستاهل. فربي كتب لي العام اللي فات انا، وهذا العام كتب لها هي، وكتب لي نشط معاها، وهذه هي الدنيا، واحد ما يحسد واحد. نشوفوا في ال premier épisode جيتي سلمتي المشعل. سلمت المشعل، voilà. deuxième saison بعد après quelques jours تعاود تولي منال، ومن بعد تعاود تولي كنزه وتخدم منال وكنزه. وصح كانوا عندي حفلات في رمضان اللي كنت déjà مسيني عليهم، programmées، وعلى جال فوازير باش نوقف معاها كاين بزاف حفلات اللي لغيتهم باش نكون معاهم. يسمحوا لنا، يسمحوا لنا. معليش يسمحوا لي، الجمهور تاعي يحبني الجمهور. مازال الصيف، مازال الصيف، انا جاية في ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. en tout cas beaucoup de courage ليك منال. en même temps كنهضروا على هذه الحاجه، بونوغاس بوخالفه، انتم راكم في ال domaine تاع la comédie، تاع l'actorat، كاين بزاف غيرات في ال domaine هذا. مليحة الغيرة الايجابيه، بصح non بصح capable. على بالي عليك تهضر على الغيرة هذيك. هذيك اللي زعما يقول لك تعيط لك، يقول لك انت ت remplacer فلان، تقول له كيفاش ما عيطليش.